السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم محسن عبد الله، مهندس معماري من قناة أركام محسن استوديو، وأنتم بتتفرجوا على درس جديد من دروس القناة. ولو حضرتك حابب تتابع معانا هسيب لحضرتك لينك قناة التليجرام اللي بينزل عليها ملفات العمل، ولينك جروب الفيسبوك اللي بيساعدني إن أشوف تطبيق حضراتكم عليه إن شاء الله. يلا نبدأ. بسم الله. النهاردة إن شاء الله هنبتدي بقى نكمل ونعمل الإضاءة. وبعد ما عملنا الموديلنج وبعد ما وصلنا للمرحلة ديت، يعني اللي مش متابع معانا أو اللي ما كانش متابع معانا في الأول يتفضل يشوف القناة أول المحاضرتين، هيلاقي إن شاء الله في إزاي عملنا الموديلنج وإزاي وصلنا للوضع اللي إحنا وصلنا له دلوقتي. حطينا البلوكات وعملنا الأسقف وعملنا الحيطان بتاعتنا، ديكور الحيطان بتاعنا. تمام. النهارده ان شاء الله بقى هنتعلم ان احنا ازاي نعرف يعني ايه اضاءه، وايه الاضاءه الصناعيه، وايه الاضاءه النهاريه. النهارده ان شاء الله هنتكلم بس بدايه واحده واحده على الاضاءه النهاريه. يعني احنا هنقسم ان شاء الله المحاضرات بتاعتنا بحيث ان احنا ناخد يعني حتى لو جزء من الاضاءه، بس اهم حاجه نفهم نطبقها ازاي ان شاء الله. تمام. اول حاجه كده مثلا عندنا كان في بس ملحوظه في الموديلنج كنا عايزين نتكلم فيها، لان احنا مع يعني انا كانت عدت علينا في الاوتوكاد، كان بيقول لك ان المفروض هنا في بلكونه بس احنا عملناها شباك يعني. فديت مش يعني مثلا اللي خد باله مثلا من الموضوع ده ممكن يشتغل عليها، عايز يشتغل عليها بلكونه يشتغل عليها شباك، مش هتفرق يعني معانا. احنا هنا كده كده في المحاضره انت مش هتسلمها للعميل، يعني انت كده كده بتتعلم ازاي ان احنا نشتغل نشتغل زي الموديلنج نفسه اساسا، سواء كان بقى شباك او بلكونه. هنا بس الفرق معانا ان احنا حضرتك كميه الاضاءه اللي داخله من الاضاءه النهاريه من بره هي اللي هتزيد او هتقل معانا بسبب الايه الجلسه بتاعه الشباك ده. تمام. فاحنا ان شاء الله يعني هنعمل هنحط دلوقتي دي بس كانت نقطة حبيت ان انا انبه على حضراتكم برضو فيها. تمام. نبدأ بقى ان احنا نشتغل الاضاءة بتاعتنا. تمام. هنشوف هنعمل ايه. طبعا في اضاءات كتيرة في هنا، في فوتوماتريك لايت، في ستاندرد، في فيري. طبعا الناس اللي شغالة كورونا في كورونا لايت. تمام كده. طبعا بدون دخول في تفاصيل كتيرة يعني في المواضيع، احنا دلوقتي يعني عشان شغالين على ورشة. تمام. هنستخدم طبعا احنا هنا شغالين فيري، يعني مثلا انا مثلا شغال هنا فيري. طيب الناس اللي شغاله كورونا هتطبق كل الكلام ده على نفس الفكره، بس بدل ما هي فيري هتطبقها على الكورونا. كورونا لايت، كورونا سان. كورونا لايت برضه هنا انت بتتكلم بقى عندك اذا كان في الديفولت بقى بتاعك والسفير واللايت اللي هو البلان لايت والكلام اللي زي كده، والريكتانجل والديسك والسلندر، نفس برضو الموجودين في الفيري باختلاف بعض المسميات البسيطة. يعني مثلا في دي بلان زي الريكتانجل، السفير، المش اللي هي زي هناك برضو بالظبط. كل حاجة بالظبط نفسها هي يعني، بل يمكن كمان ان المش هنا ديت انا شايف يعني الفيري هنا برضو مش انا بالنسبه لي، يعني انا بالنسبه لي بشوف ان الدنيا هنا بتبقى اسهل في شغل الاضاءه، ان انت على طول بتشتغل الاضاءه بسرعه. تمام كده. تمام. طيب مبدئيا هنا بقى هنبتدي في الاضاءه النهاريه بتاعتنا. يعني بما ان احنا عندنا الاضاءه بتاعتنا هنا اهوت مثلا النهاريه اهي، في اضاءه داخله من الشباك. تمام. بقى عندنا هنا مثلا بقى يبقى ايه، يبقى عشان خاطر ان احنا نعمل اضاءه نهاريه داخله من الشباك، يبقى هنحط اول حاجه كده بسم الله الرحمن الرحيم حاجه اسمها فيري سان. دي بتمثل ايه في الواقع؟ تمام. دي حضرتك هنا بتمثل الشمس. يعني مثلا قرص الشمس اهو، احنا مثلا لو جينا عملناها ده قرص الشمس، وده التارجت بتاعه. عايز بقى تحطه جوه، تحطه تخليه مثلا من بره عادي. تمام. اللي هو التارجت بتاعه ده مش مشكله. تمام. طب هنا دلوقتي بيقول لي would you like to automatically add very sky environment.
يعني بيقول لي ان انت حابب تضيف في الانفايرمنت بتاعتك فيري سكاي، تمام، هقول له ماشي مفيش مشكله. تمام، ان اقول له ماشي. ان انا خدوا بالكم من دي في اكتر من كذا طريقه. يعني مثلا في ناس يقولوا لك والله مثلا انا بشتغل بالاتش دي ار اي، برضه دي هنتطرق لها ونشوف الدنيا ماشيه ازاي وهنتعامل معاها واحده واحده. يعني انا برضه بجرب مع حضراتكم طرق عشان خاطر تبقى حضرتك فاهم مش حافظ ازاي ان انت تقدر تشتغل الاضاءه بتاعتك بدون ما تبقى مثلا يعني حافظ مثلا ارقام، حافظ قيم، وفي الاخير يقول لك في بعض الناس تسالك تيجي تقول لك ايه الواقعيه بتاعتك، ايه اللي بيجيب الشغل الواقعي او ايه اللي بيجيب الواقعيه في الشغل، ايه اسباب الواقعيه؟ الاسباب الواقعيه ان انت حضرتك بتحاكي الواقع. كلمه واقعيه جايه ازاي؟ جايه ان انت بتحاكي الواقع. يعني لو في مصدر اضاءه مثلا من بره، شمس اهو، شمس موجود، تمام كده. في مثلا اضاءه مثلا من جوه، اضاءه اباجوره، في مثلا اهي اباجوره خلاص يبقى بتحط لها لمبه او تحط لها سفير. كل ده لسه هنتطرق له لما نخش في الاضاءه الصناعيه، تمام كده. في سبوت يعني يبقى مصدره خارج منه الاضاءه، لكن ما تحطليش يعني في اضاءه فيك او اضاءه وهميه. ودي اكتر الناس بتقع فيها، اللي هو بيقول لك ايه انا احطه في السقف بلان لايت، تمام. يعني اجي مثلا هنا اهو في في البلان ده كده، تمام، احط مثلا دي كده ايه بلان لايت كبير مثلا، والله حتى لو صغير، يعني انت فهمتني ازاي؟ حتى لو صغير، يعني مثلا خلينا بعد كده شويه مثلا ننزل دلوقتي نفهم النقطه دي، تمام. نشيل السؤال ده هايت سيلكشن دلوقتي، تمام، وبنحطه هنا مثلا ونقول انا عايز ان انا انور الاوضه بتاعتي كلها، فبضطر ان انا احط مثلا في الجزئيه دي مثلا وليكن مثلا بحط وليكن اضاءه كده بلان. لا ده كده غلط، ده مش صح. ليه مش صح؟ برضه نفهم ليه مش صح. ليه ما احطش بلان ده ويلا هي زي بعضها يعني او كلها اضاءه؟ لا، اولا انت كده بتضيع الظلال بتاعتك اللي المفروض هي بتديك الواقعيه. في حاجه اسمها ظلال، الظلال ديت حضرتك بتتدرج معاك. يعني مثلا الشمس مثلا لما هتدخل عندك من الشباك من هنا، تمام، هتلاقي ان الظلال هنا قويه، تمام. مثلا هتلاقي الاباجوره لسه لما نيجي نرندر، تمام، هتلاقي ان الظلال هنا هتلاقيها قويه، تمام. وبعد كده بتبتدي تقل، هتلاقي عند الاباجوره ديت مثلا الظلال هنا بدات تضعف سيكه، بدات تضعف شويه، تمام. فانت عبال بقى ما توصل لاخر الاوضه هتلاقي الظلال ضعفت. ده التدرج بتاعنا اللي احنا بنتكلم فيه، والتدرج ده مطلوب جدا، تمام. وهو ده احد اهم الواقعيه في الشغل، تمام كده. يعني اضاءه يعني ظلال. كون ان انت عملت الاضاءه بالمنظر ده، حطيت بلان لايت كده اهو، ما يعني مجرد كده ملوش مصدر اضاءه موجود في المشهد او موجود في الغرفه او في الفراغ اللي انت شغال عليه، معناها كده انت بتضيع الظلال. كده انت بتقول شكرا يا واقعيه انا مش عايزك، تمام كده. ده بالنسبه للنقطه دي. كده احنا عرفنا ليه ما بنحطش بلان لايت كده لوحده كده. ده السبب. طيب ده كده مسحناه. نشوف بقى هنا اهوت، نرجع تاني للانفايرمنت. ده الانفايرمنت بتجيبها منين؟ بتجيبها من كده، بتجيب من قائمه ريندرنج، تخش على انفايرمنت بتظهر معاك. طيب انا مش عايز اجيبها من الطريقه دي، بدوس ايه؟ بدوس 8 في الكيبورد، تمام. بدوس رقم 8 في الكيبورد، بتجيلي على طول الاختصار كده اهوت، بتجيلي على طول الانفايرمنت بتاعتي. الانفايرمنت هنا بتقسم لي ايه؟ بتقسم لي ان هنا في افكتس، تمام كده، ودي ان شاء الله هناخدها بعدين. لما ان انت بتحب تعمل وهج خارج من الشباك، تمام، او زي منظر ضبابي، يعني مثلا لما نبقى نتعمق اكتر في الاضاءه، تمام، هنشوف المنظر ده ان احنا بقى عايزين نعمل يعني منظر ضبابي كده هو في المشهد، تمام. فبنضيف هنا افكتات كتير. يعني عندنا مثلا اد في هير اند فور، اللي هو لو انت مثلا عايز تضيف للسجاد او اللي هو الشعر بتاع السجاد. اللينز افكت اللي هو العدسه بتاعت اللي هو بتاعت الكاميرا وتتاثر عليها، بحيث ان الاضاءه اللي داخله معاك هتلاقي ان في زي وهج كده هو في اي سبوت هتحطه او في اي شمس، في اي قرص شمس هيبقى ظاهر في المشهد، تمام كده. البلور هنا هو طبعا انت عشان خاطر لو تعمل بقى يعني تغبيشه كده هو على المشهد، هيبقى المشهد بتاعك مغبش، تمام. كل الكلام ده كله، تمام،
هيبقى يعني هنعرفه ان شاء الله بعدين فيما بعد. تمام كده. ده كده برضو كان ايه، كان نقطه سريعه برضو على الهامش على الافكتس. طيب دلوقتي احنا بنتكلم عن الانفايرمنت بتاعتنا. تمام. دي هنا السكاي اللي احنا قلنا له يضيفها، لو تفتكروا من دقيقتين بالظبط قلنا ايه؟ قلنا له والله يس would like to automatically add environment very sky environment اهو. ده بالظبط اللي حصل اهو، ضافها لنا هنا. طيب ماشي يا سيدي، ضيفها لي هنا. طيب انا دلوقتي انا يعني اعتبر حطيت شمس، وعايز ان انا بقى إيه تمام، ممكن ندخلها جوه شويه. تمام. طب الشمس هنا بقى عايز ان انا اظبطها، هي دلوقتي جايه كده على خط الارض، يعني مثلا شايفين الخط الاسود ده؟ تمام، ده خط الارض مثلا، نفترض او هو معمول هنا في البرنامج ان هو على انه خط الارض. طيب انا مثلا لما امسك القرص ده، تمام، هم جاي مثلا ايه مطلعه على وليكن مثلا بهذا الشكل، على هذه الزاويه. حاول ان انت بقدر الامكان ان الكاميرا بتاعتك، تمام، الاضاءه بتاعتك على الكاميرا تكون الى حد ما زاويه، يعني الى حد ما عموديه. تمام، فهمتني ازاي؟ هي اي نعم كده مش هتكون عموديه قوي يعني، بس احنا ممكن ايه نمسك اللايت لما نبقى هنحط الكاميرا لسه في درس الكاميرا. احنا مثلا ممكن ناخد التارجت ده ندخله جوه كده شويه، تمام، بهذا الشكل. تمام كده. تمام. بعد كده اطمنا ان هو دخل تمام. كده التارجت كده دخل من هنا. تمام. انهم جايين منزلين بس دي شويه سيكه صغيره عشان ايه. بص بص كده، يبقى اتاكدنا ان كل التارجت بتاعنا دخل من جوه الستار، عدى من ناحيه الستار. طيب تمام. والله بيقول لك ان ان الشمس دي اساسا ليها اعدادات، بس انا والله مثلا يعني انا هحط كاميرا كده دلوقتي بس عشان خاطر ايه نبقى مع بعضينا، عشان خاطر لما نيجي نرندر بس رندر دوت يعني تيست كده اي كلام. تمام، بهذا الشكل مثلا. تمام تمام. طبعا انتوا يعني انا بعمل كده الكلام ده كله كده سريع سريع، وده هنفهمه بعدين يعني ان شاء الله فيما بعد هنخش عليه وهنفهمه اكتر. تمام، لما نتعمق اكتر في الكاميرا والكلام ده. طيب تمام. مبدئيا كده بس احنا محتاجين نشيل اي حاجه. خد بال حضرتك، اي حاجه مش هتبان معاك في الكاميرا بتاعتك، حضرتك بامكانك ان انت تشيلها على طول عشان خاطر ما تضايقكش يعني في وانت بتاخد اللقطه بتاعتك. يعني مثلا حاجه مثلا زي كده دي انا مش عاجبني مثلا الكلام ده برضو يتاخد يتشال. تمام ماشي. طب يا جماعه هنا ظبطنا الكاميرا تمام بهذا الشكل مثلا. تمام. طيب انا دلوقتي عايز مثلا اجي ارندر، بس انا دلوقتي لما هاجي ارندر انا مش حاطط ماتيريال. طب انا هرندر ازاي؟ في حاجه اسمها اوفرايد ماتيريال. تمام، انت حضرتك بتدوس عليها من هنا كده، تقوم جاي دايس ايه فيري ماتيريال. تمام، اوفرايد ماتيريال بتعلم عليها من جلوبال بتفتح الريندر سيت اب، تخش على الفيري، تخش على الجلوبال سويتشز. تمام، وبتعلم على الاوفرايد ماتيريال دي، بتكون مطفيه بتعلم عليها وبتدوس على بتكون دي اساسا بتكون دي نان. تمام كده، بتدوس عليها وتختار فيري ماتيريال. تمام، عشان خاطر تظهر لك اللون كله كلون لون ابيض او لون رمادي على حسب السلوت بتاعك اللي هو الفيري ماتيريال بيبقى لونها رمادي. تمام، يعني انت مثلا لو جبت ماتيريال تمام كده بيظهر لك باللون ده مثلا، بيظهر لك باللون ده. شفت ازاي؟ اغمق طبعا من اللي جنبه، لان اللي جنبه هنا ستاندرد. تمام كده، وده هنا ده الفيري. طيب انت برضو لو عاوز تتاكد برضو من اللون بتاعه بتاخد كده وكوبي منه وتقوم جاي حاطط هنا انستنس طبعا نفس اللون، نفس اللون. طيب كده خلاص كده احنا اتاكدنا من الكلام ده. طيب عشان اجي رندر، طب بس انا دلوقتي انا لما اجي رندر برضو، طب خلينا نبص كده نشوف اللي هيحصل لما اجي رندر. تمام،
برندر اهو جالي مفيش شمس داخله لي. طب ليه؟ اولا طبعا احنا مش حاطين اضاءات، هي دي اساسا دي اوتوماتيك، دي المحطوطه مع بعضها، البلوك ده داخل بالاضاءه بتاعته وهنظبطها مع بعض سوا. طيب نقفل نكنسل الريندر. تمام. ونعمل في حاجه اسمها تحت الاوفرايد ماتيريال، هو برضه في نفس الخانه. تمام. اكسكلود اللي هو بتمنع او بتستثني او اللي هو يعني ايه، بتحط حاجه بقى زي ايه، بتعديها عادي يعني، غير يعني انت مش عايز تحسبها من ضمن الاوفررايد ماتيريال. تمام كده. فانت بتعمل ايه، بتدوس على الستاره مثلا، دي هنا نشوف اسمها ايه، اسمها ستاره. تمام. و003. طيب تمام ماشي. هنمسك هنا ندور على الستاره 003 اهي. تمام كده. اوكي. ناخدها نعمل لها استثناء. طيب دلوقتي هنا بقى نبدا ندوس رندر، شوف شكل الاضاءه بتاعتنا الداخله هتبقى شكلها عامل ازاي. ده كده مبدئيا شكل الاضاءه الداخله بتاعتنا، لسه ما عملناش اي حاجه. طب استنى بس نطفي اضاءه البلوك ده بس ما نبقاش متلخبطين. شوف بقى شكل الاضاءه هتبقى شكلها شكل الاضاءه هتبقى عامله ازاي. طبعا هنا اهو كده قفلناها. تمام. وهنمسك تمام كده ونقفله تاني. تمام ممتاز. نيجي بقى نرندر تاني من اول وجديد. في برضه مصدر اضاءه موجود، يبقى احنا ده هنقفله. اللي هو انهي، اللي هو المفروض ان هو كان هنا مكان الاباجوره. تمام. اللي احنا حطيناه بقى نخش هنا المصادر الاضاءات اللي عندنا دي كده مقفوله. تمام خلاص قفلناه. نرجع نرندر تاني نشوف الدنيا هتبقى ماشيه ازاي. ملاحظين شكل الاضاءه من هنا داخل. تمام. وخدوا بالكم طبعا انا لسه هنا ما عدلناش طبعا اي حاجه في الريندر سيت اب، فلو في نويز هتلاقي نويز، لو في اي حاجه يعني ممكن معانا هنا بيرندر بالباسز. تمام كده. دي انا مش هلعب فيها دلوقتي خالص لحد ما نخش على اعدادات الريندر ونظبطها خالص مع بعضها. فاي نويز هتلاقوها اشتغل ان في نويز عادي وهنظبطها. تمام كده مع بعضينا ان شاء الله. طيب دلوقتي انا شايف ان هنا في مثلا والله الاضاءه داخله. تمام. هنا عندي وبقى طبعا طالع بتدرج. يعني مثلا بص انا جاي الظلال بتاعنا هنا ازاي، ظلال المخده، كل الكلام ده مجرد بس ان انت حطيت فيريسون. تمام كده مش اكتر. طبعا هو هنا بيقول لي ان هو خلاص. تمام. طبعا الصوره مليانه نويز، مليانه. بس احنا ممكن حاضر يعني ممكن ان احنا نعدل النويز ده عشان خاطر برضه يبقى الصوره قدامنا واضحه شويه، ونبقى نتكلم فيها بعدين. ممكن مثلا نعمل، ممكن ندخل دلوقتي فايل جاهز كده على طول. تمام. ونقول له والله انا عاوزك ترندر لي تاني ونشوف الوضع شكله عامل ازاي. اشوف ده اللي انا كنت بكلمكم عليه، ان هو الاضاءه عشان خاطر مش مفعلين الاوفررايد ماتيريال، ان احنا لغيناها بمجرد ما دخلنا اعدادات الريندر سيت اب جديده. طيب تمام. هنخش تاني على الجلوبال سويتشز. تمام كده. نخش على نان ونعمل الري ماتيريال. طيب تمام بس كده. صح نسينا نعمل منها الاكسكلود. تمام. نفس الخطوات. تمام كده. ستاره. هندوس على كليكتين او تدوسها من هنا وتدوس على دي وتوديها الناحيه الثانيه وتعمل كده. عايز توديها الناحيه الثانيه جاي اعمل كده. تمام كده. يبقى احنا هندوس كده كده. اوكي. طيب كده كده تمام كده الدنيا تمام. تمام جدا. نخش بقى نرندر تاني ونشوف الدنيا هتبقى شكلها عامل ازاي. تمام كده ظهرت المربعات، ما بقاش في باسز اللي هو زي ايه، زي كانك بتعمل لايت كاش. يعني انت لو خدت بالك في الاول
هتلاقيه كأنه بيعمل لايت كاش، لكن ده مش لايت كاش، ده هتلاقيه بالمربعات. تمام كده، او بثريدز. تمام كده. طيب دلوقتي مثلا طبعا في نويز كتيره جدا، ودي طبعا دي حلها برضو معروف، يعني هنعلي الاعدادات شويه وهنظبط الكلام ده كله، لسه يعني. تمام. طيب انا دلوقتي الاشعه بتاعتي مش داخله، هي موجوده، يعني هي موجوده بس محجوبه عن الشمس، او عفوا عن الغرفه. يعني الشمس اخرها لحد هنا اهو مدخله لي ظلال بسيطه. يعني مثلا انت لو شايف في هنا ظلال، بس اي نعم مش باينه قوي. في هنا ظلال للمخده، المخده راميه ظل على المخده، والمخده دي راميه ظل على الحيطه دي، وهكذا. طب تمام. طبعا المكان ده معتم شويه. تمام. نظرا ليه؟ نظرا لان هو يعتبر بعيد تماما عن الاضاءه. تمام كده. فاحنا ممكن نعمل حركه ثانيه. تمام. ودي برضو بترجع لنا ان احنا لو عاوزين الاشعه نفسها تخش كده تقريبا. خلصنا يعني. فهمنا الليله. تمام. احنا دلوقتي لو احنا عايزين ان احنا نخش بقى نظبط اعدادات الشمس. اي حاجه في الدنيا لها اعدادات، اي حاجه في الدنيا ليها طريقه سيتنج ان انت تقدر تظبط بيها اللي انت عايزه وتخدمك. يعني فاهمني ازاي؟ تمام. بس فاحنا نخش مثلا على الفيري سان ديت. تمام. ونشوف اعداداتها. والله بتقول لي ايه بقى الاعدادات ديت؟ تمام. اول حاجه هنا انيبل، اللي هي اذا كانت عايزه اشوف مجرد ما طفيناها الشعاع او التارجت الازرق ده اختفى بقى لونه اسود، ده دليل ان الشمس انطفت. فلما هتيجي ترندر دلوقتي مش هتلاقي اي حاجه دلوقتي موجوده غير الانفايرمنت بتاعتك فقط. تمام. يبقى انت كده بس مجرد حطيت الشمس، مجرد ان انت بقى كمان لونها ازرق اللي هو لون السماء. تمام. الانفايرمنت ديت يعني السماء او البيئه المحيطه بتاعتك. تمام كده. ودي طبعا الانفيرمنت لما انت بتحطها ما تقدرش تتحكم في ايه في ارقامها. تمام. لان هي ما بتبقاش لها ارقام، بس هنعرف ازاي ان احنا نتحكم بارقامها من طرق ثانيه. طيب في في طرق ثانيه. يبقى احنا كده دي عرفنا اذا كنا نفعلها ما نفعلهاش، يبقى نفعلها. طب الانفيزبل هنا بتيجي تقول لك ان انت لو عاوز قرص الشمس نفسه يكون مخفي. يعني مثلا في مثلا اوقات ان القرص والله او ان الكادر بتاع الكاميرا بتاعك. تمام. بيكون قدام ال بيكون قدام قرص الشمس. فبالتالي قرص الشمس يعني بيبان كقرص كده، زي ما حضرتك ما بتبص على في السماء بره. مثلا لو بصيت من الشباك او بصيت في الشارع هتلاقي ان قرص الشمس ظاهر لك، ما تقدرش تبص له. هو ده المسؤول عنه، الانفيزبل او مش انفيزبل. طبعا انت بتخليها مش انفيزبل لان انت عايز قرص الشمس يبان عشان خاطر بتحاكي الواقعيه زي ما اتفقنا. قرص الشمس ده هو مصدر اضاءه الشمس بتاعتك الموجوده دلوقتي. طيب افكت ديفيوز اللي هو معناها انت عاوز اللون بتاعها يبقى افكتد ولا لا. تمام. طبعا هنخليه افكتد عشان خاطر يديني اللون اللي هو الاصفر شويه ده او الاوف وايت ده شويه مع اللون الازرق، بيعمل ميكس جميل. الميكس الازرق بتاع الانفيرمنت والافكت اللون الاصفر او الاوف وايت بتاع الشمس نفسه بيعمل معانا شغل، بيعمل معانا ميكس كويس. طيب دلوقتي بقى عندنا هنا السبيكولار اللي هو الانعكاس او اللي هو اللمعه اللي بتبان في اي حاجه ريفليكشن. يعني مثلا لو الاباجوره دي فيها سنه لمعه هتلاقي ان قرص الشمس ظاهر فيها. تمام. وانه بيديك فيها هنا هو سنه لمعان. الكلام ده كله اكتر هتتعرف عليه لما تبدا ان انت تعرف بقى ان الريفليكشن يعني ايه ريفليكشن، يعني ايه ريفراكشن، ويعني ايه اصلا ماتيريال والليله دي كلها. تمام. فده هيبان معانا اكتر. تمام كده. اللي بعد كده يعني مثلا ممكن نشرح هنا اهوت. مثلا شايف ده هنا اهو مثلا كده الايه الاضاءه بتاعتك اللي داخله من الشمس، او لو حضرتك تركز اهو فيها في هنا ريفليكشن اهي. ده اللي بيبقى مسؤول عنه السبيكولار. هنا برضو ممكن يبقى في سن سبيكولار، هنا برضو هنا في سبيكولار شويه. تمام. يعني بس ده مثلا الحاجات اللي زي كده اللي هي بتبقى حاجات ريفلكتيف قوي، فبيبقى بيبان فيها السبيكولار، قيمه السبيكولار دي. طيب كاست اتموسفيريك شادوز. تمام كده. ان انت طبعا يعني بتخليه ان هو يظهر الظلال والشادو بتاعه الغلاف الجوي. وده طبعا كله يعني مظبوط او يعني مطلوب. تمام كده. التوربيديتي ديت اللي هي بتخلي اللون اصفر بقى او بتخليه ابيض زي ما انت عايز. يعني كل ما هنزودها مثلا وليكن مثلا 10. تمام. لو قلنا مثلا ان كده ان الشكل ده. تمام.
عايزين بقى ناخد منه صورة، تمام، ونشوف الفرق هنا وهنا عامل ازاي. طبعا هي شكلها واضح اهي من قبل ما نرندر يعني، او من قبل الرندر ما يكمل، تمام، ان الاوضه بقت اصفرت قوي يعني مقارنه بالثانيه اللي هي الازرق دي، تمام كده. دي بتصور لك الوجه العام كله للاضاءه النهاريه او الاضاءه اللي داخله من الشباك بتاعك، تمام، بتعملها لك على ان هي تبقى كلها كانها لونها كانها فيها اتربه محمله، الجو محمل بالاتربه، تمام. نكمل كده بس نشوف الدنيا تبقى ماشيه ازاي. او كده كانه جو محمل بالاتربه، جاي من بره اصفر، تمام، مش ازرق، يعني الاصفر غالب على الازرق اكتر، تمام. فجاي من بره بيعرفك بيقول لك والله انا داخل محمل بالاتربه، فايه، فبيخلي المشهد لونه ترابي كده بالمنظر ده، مايل للون الترابي اكتر، تمام، على عكس اللون ده، تمام كده كله لون تقريبا اللي هو السماوي او الازرق الفاتح. طيب الاوزون هنا ده المسؤول بقى هنا عن برضو نفس فكره التوربيديتي والاتموسفيريك والكلام اللي زي كده. فاحنا هنا بنخلي كل حاجه المعتدل بتاعنا 2.5، هنرجعه تاني، تمام. وهنا بقى الانتنستي تمام كده الانتنستي مالتبلاير، تمام كده، ده حضرتك هنا بتقلل منه والله الاضاءه بتاعه الشمس، تمام. والله انا عاوزها بس هي مش هتبان معانا لحد ما نعمل الخطوه اللي انا اقول لك عليها، ان احنا نعدي الاشعه من الستاره دي ازاي، تمام. هنجي لها دلوقتي، دي دلوقتي خليها بس واحد مؤقتا، تمام. والفلتر طبعا ده احنا تقريبا شبه اتكلمنا فيه بسبب التربيديتي برضه والاوزون، اللي هو الفلتر اللي انت بتخليها لونها يعتبر مصفر اكتر، تمام. انت عايز بقى تخلي اللون نفسه بقى هنا هو هنا بقى ابيض، يعني انت مش مأثر فيه، تمام. ممكن انت بقى تخليها مثلا اصفر ازرق مثلا وليكن باللون ده مثلا، تمام، ولا نخلي لون واضح، نخلي لون اوضح مثلا وليكن اخضر، تمام، او احمر، تمام. ونجرب ونشوف الدنيا برضه، هي مش هتبان قوي معانا، ولكن خلينا نجرب. هتلاقي برضه يعني شويه ظلال، يعني الاشعه كلها داخله او الاضاءه كلها داخله، بس انا عايز ادخل الاشعه نفسها كايه صراحه يعني. ودي برضه هنشوفها شويه، دي شوف الوجه العام للاضاءه كله، تمام، يعتبر اتحول بقى اللون احمر اللي هو لون الفلتر اللي انت غيرته، تمام كده. غالبا ديت ما بنغيرهاش يعني، الا في حاله بقى ان انت ايه، لو عاوز تغير بقى تخلي المود بتاعك يبقى ازرق بسيط قوي، او الاصفر بتاعك تثقله شويه او كده. بس هي في العاده يعني 90% او 99% من الحالات بتخليها زي ما هي على اللون بتاعها، الرمز بتاعها. طيب تمام، ده كده بالنسبه للون الاضاءه. شوف شكله بقى عامل ازاي، ده كده اللون بتاعك. طيب يا سيدي والله انا طبعا هرجعه زي ما كان، تمام كده، تمام، ماشي زي ما كان. طبعا هي سب ديفيجن، طبعا الحبه زي ما انت تخليها 8 اقل رقم يعني، ما تنزلش عنه. الشادو بيز هنا اللي هو الظلال، يعني ظلال بعيده قد ايه، يعني مساحتها قد ايه، تمام، عن عن مثلا لو اباجوره مثلا زي كده عليها ظلال، تمام، بتبقى مثلا مساحتها قد ايه من هنا، بتخليها مثلا مكانها بيتحرك، يعني مثلا تيجي نجربها كده مع بعض ونشوف ايه اللي ممكن يحصل. لو خلينا مثلا ان طبعا غالبا بيبقى رقم صغير، بس انا عايز اخليه يبقى رقم كبير، تمام، ونشوف الدنيا هنا مثلا هتبقى معانا عامله ازاي. يعني مثلا ناخد حته زي كده، تمام، ونرندر فيها. ده هنا طبعا شايف هنا الاضاءه يعتبر شال لي من هنا، شال من هنا، يعني بص انت هنا زودت الشكل، الاضاءه اللي داخله، كميه الاضاءه اللي داخله، ورحل لي. طبعا هنا يعني طبعا ده غير منطقي، انا طبعا كبرتها كتير عشان خاطر بس نعرف ايه الفرق، تمام. ورحل لي الظلال بتاعتي اللي بعيد، فهمتني ازاي؟ ماشيه الظلال بتاعتي
مشى الظلال بتاعتي، مشاها رحلها كده لورا. طبعا ده غير منطقي بالمره. يعني بص احنا لما يخلص بس ريندر، تمام، طبعا بوظ الدنيا وخلى فيه كأن في بيت نور. يعني فاهم ازاي؟ كأن في حتى كمان ملتهب، يعني خلى كأن الشمس دخلت، قربت جوه، قربت لجوه اكتر. تمام كده؟ تمام. طيب يبقى احنا بقى، لا والله احنا هنخليها زي ما كانت 2 او ممكن 1 مثلا، نصغر. تمام كده؟ كل ما بتصغرها بقى كل ما بتظبط معاك الظلال بطريقة أكتر. تمام كده؟ تمام. هنا مثلا اهي زي ما شايفين اهو دلوقتي. تمام، ادي الظلال اهي. تمام. طيب دلوقتي والله انا خلاص عرفنا النقطة ديت. طب تمام. الفوتون ايميت راديوس اللي هو ايه بقى؟ هو الفوتون ايميت راديوس. تمام. عفوا، الفوتون ايميت راديوس اللي هو لو جينا مثلا نشوف هنا مثلا هنا مثلا ده لو كبرناه، اللي هو ده طبعا بيفضل ان هو يبقى كبير. يعني مثلا ممكن نكبره مثلا بحيث يشمل الفراغ بتاعنا ككل، عشان خاطر تبقى الاضاءه فيه يعني بمجال اوسع، تبقى مغطيه الفراغ كله بتاعنا. تمام كده؟ تمام. ده وظيفته ان هو بيخلي الاضاءه اعم واشمل، مغطيه المكان برضو. تمام. او بينور المكان، ولكن بيحافظ على الظلال بتاعتنا. طيب مثلا يعني بهذا الشكل. تمام كده اهو. طبعا دي بقى ده الموديل بتاع السكاي اللي انت حاططها في الانفايرمنت. تقدر تتحكم شكلها ضبابيه اكتر، فيها سحب اكتر، صافيه اكتر، اوفركاست كده. كل الكلام ده طبعا حضرتك انت بتجرب فيهم مع نفسك. تمام. وغالبا في الانتيريور ما بتلاحظش فرق كبير قوي يعني. تمام. لكن ممكن في الاكستيريور ممكن تلاحظ فيها فرق. تمام. ده كده بمنتهى البساطه. نيجي بقى هنا برضه يعني الجزئيه اللي انا كنت عايز اتكلم فيها برضه، دي اكسكلود. لو تفتكروا اتكلمنا في الجلوبال سويتشز عن الاكسكلود. مثلا لو قلنا هنا مثلا، عفوا لا دي خلاص ماشي. تمام. لو اتكلمنا مثلا هنا في النمبر 7. تمام كده. اتكلمنا ان دي اكسكلود زي هنا بالظبط، دي زيها هنا بالظبط. بتدوس عليها بتطلع الستاره منها عشان خاطر تدخل أشعة الشمس. نجرب تاني. تمام كده. ناخد برضو ايه كوبي من هنا كده. احنا دخلنا أشعة الشمس. طبعا الأشعة الدنيا مبوظة الأشعة، يعني مبوظة المشهد شوية لأن في حرق وبتاع وهكذا. فاحنا ممكن هنعالج الكلام ده زي ما اتفقنا، ان احنا هنقلل اللي هي شدة الإضاءة بتاعة الشمس. تمام كده. لحد ما نوصل للإضاءة اللي احنا طالبينها وعايزينها. هنشوف هنا بقى نسبة الحر قد ايه، او شدة الحر هنا قد ايه. طبعا هي هنا الدنيا ظبطت شوية، يعني ايه، نورت شوية في ظلال، ولكن والنويز كمان بدأت تروح لان احنا زودنا شدة الإضاءة. تمام. ولكن لا، انا مش عايزها محروقة كده. يعني انا اللي نام مثلا على السرير ده ودخل فيه دخل في عينه مثلا الأشعة ديت، خلاص يعني هذا هيفوق وهيفوق يعني، وهيفوق يعني يبقى زعلان قوي. طيب احنا دلوقتي عايزين ان احنا نقلل شدة الإضاءة ديت. هنروح على الانتنسيتي. تمام كده اهو. تمام. ونخليها والله مثلا نص مثلا. والسايز مالتيبلاير تقريبا عديناه، ما شفناهوش مع بعض. ده وظيفته ايه؟ هقول لحضرتك وظيفته ايه دلوقتي. راقب معايا هنا مثلا ده قرص الشمس. كل ما هتكبر الرقم ده كل ما قرص الشمس بيكبر. معناها ايه؟ طب ان قرص الشمس يكبر. طبعا انت حضرتك لو جيت بصيت كده في الشمس في الشارع مثلا وقت الظهريه مثلا، تمام، هتلاقي لو عرفت تبص له مثلا ثانيتين ولا حاجه هتركز، هتعرف ان قرص الشمس صغير، يكون صغير في الوقت ده. ده معناها ده معناه ان الظلال بتكون حاده. تمام. الظلال بتكون حاده. طيب انا لما اكبر القرص ده، معناها ان الظلال بتكون ناعمه. ودي امتى بتحصل ودي امتى بتحصل؟ الظلال لما بتكون حاده بتكون وقت الظهر في الذروه يعني. تمام كده.
وبتبقى ناعمه وقت مثلا من بعد العصر لقرب المغرب. تمام كده، اللي هو مثلا بتلاقي فيها ظلال ناعمه شويه سايحه شويه. فبالتالي انت وبتبص على القرص بتقدر انت تبص له شويه، مش قوي برضه ولكن شويه، مده اطول من وقت الظهر. فبتلاقي ان القرص كبير مقارنه بالقرص بتاع الساعه 12 مثلا الظهر. يعني مثلا الساعه 12 الظهر بص لها كده، وبص الساعه 5 الظهر شوف الشكل، او شوف الساعه 5 المغرب شوف الشكل هيبقى عامل ازاي. هتلاقي ان القرص كبير نسبيا طبعا. فانت اخرك هنا مثلا ممكن نعلي لثلاثه مثلا، يعني معقوله. طبعا عايز تعلي كتيره، هو طبعا مش يعني هتبقى سايحه قوي لدرجه ان هي ايه مش موجوده، وهتلاقي طبعا كل ما سيحت هتلاقي فيه نويز، او كل ما كبرت هتلاقي فيه نويز اكتر. فخليها ثلاثه الى حد ما منطقيه شويه. برضو احتاجنا نزود مش مشكله في ايدينا يعني. طيب نبص كده على الكلام الجميل ده ونشوف الليله بتاعتنا هتبقى شكلها عامل ازاي. لسه في نسبه حرق بسيطه، يبقى احنا هنرجع نزود، او عفوا هنرجع نقلل الانتنستي. تمام كده، تمام ماشي. دلوقتي بس ايه نبص نشوف برضو ايه الدنيا هتبقى ماشيه ازاي، وهل يا ترى في اظلال قويه، في حاجات حاده معانا، اضاءات حاده معانا. هنشوف الكلام ده كله. يعني هو هنا يعني احنا هنا بنعرف بس، او بدات هنا الاضاءات اللي معانا هنا شويه بشويه. معلومه برضو هنا ان الفيري سان ممكن تاخد معانا وقت في الريندر. طبعا كل ما هتزود السب ديفيجن وكل ما هتزود الاضاءه بتاعتك، كل ما الفيري سان بتاخد معانا وقت في الريندر اطول. طبعا هنا انت بتتكلم ان شده الاضاءه عامله عامل طبعا. انت هنا بتتكلم ان شده الاضاءه هنا عامله عامل. فاحنا لما نيجي مثلا نقللها نقول والله لا انا عايز مثلا نخليها 8 بسيطه، او 8 من 100 بسيطه قوي يعني. مفيش فرق. ونشوف تاني. لا بلاش ديت، خلينا نشوف بس ايه الليله. هنا احنا بتقلل عشان خاطر انت رابط الانفايرمنت شوف هنا اللون السماوي بدأ يظهر معانا. تمام. ورابط اللون السماء بالشمس، فعشان كده اللون السماوي ابتدى يبان. لما انت بتقلل ده بيقلل معاك طبعا. في الاول السماء كانت متوهجه قوي لان الشمس كانت حرارتها عاليه قوي. تمام تمام. فدي برضو دي نقطه نتكلم فيها. ايه تاني؟ ممكن مثلا هنا لو جينا بصينا، طبعا الاضاءه قلت ولكن الحرق ما زال موجود بسيط يعني. طب ممكن نعمل ايه؟ انت لو جيت خدت بالك هنا، بص كده هتلاقي ان الدنيا في عندنا الظلال بدات تتدرج، او ان الظل هنا غامق قوي، وهنا فتح شويه، وبعد كده افتح وبعد كده افتح لحد ما اتحرق. تمام. طيب تمام. ممكن نجرب نزود دي كمان شويه ونشوف الطريقه بتاعتنا او الدنيا بتاعتنا هتبقى ماشيه ازاي. بالاضافه كمان ان احنا ممكن نعدل ببساطه يعني في التارجت نفسه. عفوا، ممكن نعدل في الاضاءه بتاعتنا شويه. التارجت مثلا شويه ما نخليهوش مثلا ورا قوي كده، ممكن نخليه وليكن لحد السرير مثلا بهذا الشكل. تمام كده، تمام جدا. هنا طبعا الظلال شكلها اتغير عشان اول الاشعه مكانها اتغير. تمام. طيب هنا دلوقتي مثلا ظبطنا اهو الدنيا، هنا الدنيا بقت ناعمه شويه. تمام. وهنا الدنيا لان كل ما قربت كل ما كان الشمس طبعا بتكون حامية عليك، يعني هنا بيكون في نسبة حرارة بسيطة. طيب احنا هنا ممكن نقللها، بس هنقللها ازاي؟ هنعرف ان احنا نقللها ازاي. ممكن ان احنا نيجي هنا على في طبعا من طرق كتيرة، في عن طريق الريندر فريم بفر. تمام. ممكن عن طريق اعدادات الريندر. تمام كده. عن طريق اعدادات الريندر ان حضرتك بتخلي البيرن فاليو والله انا عايزه يبقى 1 عفوا 1/10. تمام كده، تمام جدا. ونشوف والله المنطقة هنا اللي فيها حرب.
نشيل دي دلوقتي بس عشان خاطر ايه نبقى مع بعضنا. بدأت الدنيا تبقى بسيطة خالص في الحرق. الحرق ابتدى يقل. طبعا انا زودت السايز مالتبلاير برضو عشان خاطر برضو اهو قدامكم وما كانش نفع. فايه الحل؟ عشان خاطر بس اعرفك ان انت لما تقعد تزود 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 هيوصل لحد معين ومش هيقل معاك اي حاجه. فانت الكلام ده تعرف تتاكد ازاي اذا كان محروق ولا لا؟ بتفعل الجزئيه دي من الفورس كلر كلامبنج اللي هو جنب الكلر كوركشن هنا، جنب الشو كلر كوركشن كنترول. تمام، بتفعلها عشان خاطر نتاكد ان مفيش اي حروق. لو ظهر لك الوان زي اللي فاتت ديت تمام يبقى تعرف وقتها ان كان في ايه، في حرق. ده كده ببساطه شديده جدا. تمام كده بنشوف الدنيا ممكن بقى تزودها تقللها. لا والله انا مش عارف، انا شايف ان المفروض الكلام ده كده مثلا ممكن ازود الريندر سيت اب بتاعتي مثلا بدل ما هي مثلا واحد اخليها نص، مثلا اعلي الاضاءه شويه. طبعا انا عارف ان ممكن هتلاقي فيه سنه حرق وهنشوف ده دلوقتي مع بعضنا. تمام، هيبتدي الازرق اهو معناها بيقول لك ان في حرق ولو بسيط شويه. تمام، هنا بيقول لك ان في حرق ولو بسيط شويه. طيب دلوقتي يبقى احنا عرفنا ان احنا بنقللها من الجزئيه دي. تمام كده، احنا مثلا نجرب 3 من 10 مثلا. كل ده والله يعني حضرتك بيبقى قائم على التجربه اكتر. تمام، اي ظبطت كده معانا طالما مفيش ازرق يبقى الدنيا ظبطت معانا. وده كده الشكل النهائي بتاعنا، او مش النهائي يعني، خلينا نقول بالنسبه للفيري سم فيعتبر ده الشكل بتاعنا اللي احنا ممكن ايه ناخده من المشروع بتاعنا. طبعا هو يعني انا مش بحاكي الصوره دي بالظبط، انا بس بفهمكم الدنيا هنا ماشيه ازاي. تمام، وبناء عليه احنا نحط ايه فين. يعني انا واخد الغرفه دي ان احنا نتعلم فيها كل حاجه، كل حاجه ان شاء الله. يعني كل حاجه اللي احنا هنستخدمها او اغلبيه وقتنا بنستخدمها، 90% منها بنستخدمها. تمام كده. في بعد كده بقى الطرق التانية ان احنا هنبدا ان احنا نتعلمها عشان خاطر نقدر ان احنا بقى نطور من مستوى اضاءتنا اكتر، او اللي هو ايه يعني مثلا في حاجات انت عايز تشتغل بيها يعني ماشي، بس هي يعني مش دايما الناس بتشتغل فيها. يعني زي مثلا ما وريت لحضرتك من اللي هو الفوتومتريك والستاندرد والكلام اللي زي كده، في ناس كتير قوي برضه بيشتغلوا في بعض الاحيان بالكلام ده. تمام، ولكن طبعا الفيري ده استعمالنا دايما بيكون 99% من استعمالنا بيكون لايت، فيري لايت والكلام ده. طيب دلوقتي خلصنا كده الفيريسون. خلصنا الفيريسون. تمام، شرحنا فيها تقريبا كل حاجه. تمام. ندخل بقى تاني على ايه، ودي برضو اللي هتزود لنا. طبعا احنا مش في حاجه ان احنا نزود الكلام ده كله طالما ظبطنا الحرق بتاعنا. ممكن نخليها 5، يعني 5 معقوله، او ممكن كمان نخليها 3. تمام، ونقوم جايين طبعا كبرنا دي بحيث ان هي تبقى مغطيه المشروع بتاعنا، الاضاءه بتاعتها كان مغطيه المشروع. طيب نخش بقى على النوع الثاني من الاضاءات. تمام، او مكمل، يعني انا بشوف ان هو مكمل لاضاءه الفيري سان. تمام، الا وهي الفيري دوم. دي يعني لازم حضرتك حاول تتعامل معاها. تمام، عندنا كده يعني تقريبا سريعا هي نفس فكره الفيري سان ونفس فكره بقيه الاضاءات الثانيه، يعني اللي هو ديت اون اوف. تمام، تارجت لو عايزها بتارجت او مش عايزها بالتارجت بتاعها دي كده، لو بتارجت كده من غير تارجت. تمام كده. ديفولت ايمج ديت هنبقى نشرحها اكتر، الكلام ده كله هنشرحه اكتر في الاضاءه الصناعيه لانه يخص الاضاءه الصناعيه اكتر من ما يخص الاضاءه النهاريه. تمام، مبدئيا كده هنخليها على واحد ونشوف شكلها عامل ازاي. حاولوا تتعاملوا دايما يا جماعه بالتمبريتشر او بالكلفن، ما تتعاملوش بالكلر. تمام كده. ليه؟ لان انت لو جيت اتعاملت مع الكلر تمام انت بتختار وانا عايز لون سماوي، لا والله بهذا الشكل مثلا مش عارف ايه كده وابدا مثلا ان انا اخففه لا اتقله ومش عارف ايه. طب انا مثلا انا عليا من ده بايه لما ممكن ان انا احط تمبريتشر تمام
وقام جاي عامل والله يقول مثلا وليكن 10000. تمام كده، انا كده يعتبر جبت اللون وجبت اللون صح يعني، بس هنا بيلغي لي بقى خاصيه ان انا ايه ادوس على اللون. يعني معنى صح بيلغي لي بالبلدي كده اهوت، بيلغي لي خاصيه ان انا اهبد او ان انا افتي في ان انا اجيب لون، لان ممكن ايدي دايما مش تبقى مقياس ان انا اجيب اللون المظبوط. تمام كده تمام. طب انا دلوقتي مثلا عملت التمبريتشر بتاعتنا كده بحيث ان انا اكمل على اللون السماوي، يعني انا عايز اللون السماوي يبقى غالب على المشهد بتاعي كله. تمام كده، فانا هعملها كده. تمام. بعد كده في نان هنا عندنا اللي هي الاضاءه اللي هي خريطه او مابا. تمام كده، دي المابا دي فايدتها ايه؟ بناخدها من انفيرمنت. تمام كده، وبنحاكي وبنحطها هنا عشان خاطر نحاكي السماء انستنس. خد بالك ان هي لازم اهي لازم تكون انستنس. تمام كده تمام. ده مبدئيا ده كده اول حاجه. تاني حاجه بعد كده بتتعلم لو مش متعلم بيتعلم عليها سفيريكال فول دوم. تمام كده، عشان خاطر في ناس بتيجي تقول لك ان بيقول لك لا والله ده احنا في عندنا الانفيرمنت بتاعتنا بتظهر نص دايره او نص كوره، ما بتظهرش كوره كامله. دي هتخليها تظهر كوره كامله. تمام كده تمام ممتاز جدا. انت بتاخد الريت بتاعتك او الاشعه بتاعتك من الجي اي اللي هو الجلوبال illumination. تمام كده، بتاعه ال اللي هي الجي اي اهي. تمام، جلوبال انيميشن بتاخدها من الريدينس ماب واللايت كاش مع بعض. تمام، دي هنبقى نشرحها اكتر في الاعدادات ريندر ان شاء الله. بعد كده نخش على الاوبشن. في عندنا كاست شادو. طبعا لازم اي اضاءه عندنا هتلاقيها فيها كاست شادو هتدوس على كاست شادو دي هتلاقيها مفعله، لو مش مفعله فعلها. تمام كده، هتخليها انفيزبل ولا مش انفيزبل؟ ما تخليهاش انفيزبل. الدوم دي بالذات لو خليتها انفيزبل ما بتبانش، بيبقى تاثيرها مش بيبان اكتر. تمام كده. نو ديكي، نو ديكي اللي هو الاشعه بتاعتك بتفضل مستمره، ما حدش بيقول لها انت رايحه فين، يعني فاهمني الاشعه، وده طبعا غير طبيعي، فبالتالي انت طبعا ما تتعلمش عليها. تمام كده. سكالات بورتال طبعا ما تنفعش مع الدوم، لان ايه فايدتها؟ اللي هي بتجيب من السماء. تمام، وبتدخل جوه. وطبعا ديت مش يعني اللي هو ايه، بتجيب من السماء اضاءه من السماء وبتدخلها جوه الفراغ معانا. ودي مش يعني مش ما بنفضلهاش في الدوم اكتر. ممكن لو هنعمل بلان على الشباك ممكن نديله سكاليت بورتال، وده برضو ايه هنتكلم فيه بعد شويه. تمام كده تمام جدا. بعد كده طبعا بندوس هنا ستور ريدينس ماب، ان انت بتاخد اعدادات اضاءتك من الجلوبال انيميشن تاني، او الريدينس ماب اللي هي موجوده في الجلوبال انيميشن تاني. تمام كده. وطبعا هنا افكت ريفليكشن، افكت ديفيوز زي بتاعه الشمس، وان هي لازم تبقى موجوده عشان خاطر تاثر معانا في المشهد. افكت سبيكولار وافكت ريفليكشن، ان انت لو مش عايز الكلام ده ياثر على الاوبجكتس اللي موجوده عندك زي كده، يعني انت بتشيلهم عشان خاطر يبقى تاثيرها الى حد ما خفيف. كده كده اصلا الريفليكشن غصب عنه لازم يعكس الموجود في الشباك، لكن انت لما بتدوس دي ودي اللي هو السبيكولار ريفليكشن بيزود لك الانعكاس قوي في الاوبجكت، فبيخليه مش منطقي. فانت بتقوم جاي شايلهم وبتشتغل على هذا الاساس. انا مثلا طبعا انت عشان تتكلم على السب ديفيجن، وين طبعا شادو بيز زي ما اتفقنا، والكات اوف زي بالظبط الشغل بتاع الفيريسون. تمام. هنا بقى في ايه تاني؟ كل الكلام ده كده يعتبر شرحناه، وده اساسا مش هتستفيد منه، اللي هو المنتال ري في الاخر ده ملهوش لازمه اساسا او تاثير خالص في الشغل بتاعنا. طيب كده حطينا الكلام ده، نبدا بقى نخش نشوف الاضاءه شكلها عامل ازاي، هتتغير ولا ايه الدنيا، وايه الكلام اللي هيخش لنا. الدنيا يعتبر بتبقى ازرق شويه، مالت للازرق شويه. لاحظنا ان في ازرق معانا دخل، لو حضرتك ركزت. تمام كده، هتلاقي اللون المزرق داخل شويه. وطبعا كل ما هتزود نسبه الاضاءه بتاعتك، عفوا كل ما تزود نسبه الاضاءه بتاعتك الجنرال. ايوه هنخليها مثلا وليكن 5. تمام كده. هي برضو على فكره انت محتاج تعمل لها بص، يعني بص احنا لو رحنا على اكسكلود فين من الاوبشنز. تمام، اكسكلود برضو نفس الفكره، هتروح وتديها من ستار، تقول اوكي. هتبان الفرق معاك، هيبان اوضح.
وهينور لك المشهد اكتر. يعني ده كانك بتعزز اضاءه الشمس. طبعا هنا بقى في حرق، انت ممكن طبعا هتقوم جاي مقلله، هنرجع بواحد من 10 ممكن. يعني الاضاءه هنا اهو بقت ازرق اكتر، والاضاءه زادت اكتر. طبعا النويز رجع زاد تاني، وده هنظبطه بالسب ديفيجن بتاعنا واحنا ماشيين كده. اللون بقى غالب عليه اللون السماوي اكتر مع اللون الاصفر بتاع الشمس، فبالتالي اداله شغل اكتر. طبعا هنا اللون عشان بقى فيه حرق سن بسيطه قوي. تمام. طبعا زي ما احنا عرفنا هتعرف ان انت تعمله ازاي، زي ما اتفقنا. بتجيب الريندر سيرر وتخش على الكالر مابي، خليه مثلا رقم واحد، او بهذا الشكل مثلا. تمام. ده كده الشكل اللي طلع معانا بعد ما عملنا اكسكلود للستاره، وبعد ما عدلنا فيه كل الكلام ده. طبعا الدنيا بقت اوضح اكتر. يعني انت لو جربت تطفي طيب الدوم ده، تمام، وتشتغل وتشوف الاضاءه شكلها عامل ازاي. اهو ده هنا الفرق، اظن الفرق واضح كتير. تمام كده. ده هنا بدون، ده هنا بالشمس، وده هنا بالشمس والدوم. تمام كده. عززت من اللون الازرق انه يكون داخل لجوه الفراغ اكتر، مع الحفاظ طبعا مع الظلال، ومع الحفاظ مع لون الشمس طبعا المتاثرين بيه هنا هو ده، ومع الحفاظ على ومع تزويد كمان الاضاءه. شكل الاضاءه بتاعنا بقى زياده اكتر. طبعا باستثناء النويز ده احنا ممكن نحله مع بعض. نقول والله مثلا انا عايز ازود مثلا سامبلنج هنا، اخليه مثلا وليكن 128. طبعا حضرتك لو جهازك مش عالي، مش امكانياته مش عاليه، ما تزودهاش للرقم ده. ممكن نخليها مثلا 64 32. 64 يعني الماكسيموم، هتكون برضه نتيجه لحد ما مرضيه. تمام كده. نجرب هنا نشوف النويز شكلها عامل ازاي. ده كده شكلها بعد ما كانت بنويز. شايفين الفرق؟ ناخد كده بس ايه، ناخد كده نسخة، ناخد دي كده. اظن الفرق واضح من دون ما نزوم يعني حتى. تمام. الدنيا هنا ما شاء الله ظريفة. الدنيا هنا ملعبكة شوية، او فيها نويز شوية، نويز كبيرة. ده هنا النويز تماما اختفى تماما يعني. ده كده بكل بساطة. تمام. طبعا في بقى بعد كده بقى حاجات بقى بنعليها بتظبط لنا كل النويز ده، وبعدين لما بتيجي تعلي الريزوليوشن اصلا الدنيا معاك بتختفي، ولسه لما نحط الماتيريال الدنيا بتختفي اكتر، تبقى الدنيا افضل كتير. تمام. تمام. طبعا عشان احنا لسه مش حاطين اضاءات صناعيه او الكلام ده، فالموضوع بيبقى فارق اكتر معانا لما تزود بقيه اضاءه. ده كده ببساطه البلان والصن، عفوا الدوم والصن، ودول اهم حاجه. تمام. في بقى جزئيه ثالثه، تمام، في الاضاءه النهاريه. ودي بقى بتبقى يعني بص، نقدر ان احنا برضو ندخل بقى الاضاءه بتاعه الدوم، بتدخلها لجوه اللي هي نعملها سكاي لايت. تمام. طيب نخش هنا بس نعمل فين الشباك، او مكان الشباك عفوا. نحتاج ان احنا نحتاج ان احنا نخش نشيل الكلام ده خالص، نعمل له هايد، او مش هايد بقى، نعمل له نخش بس نمسك الكلام ده. تمام كده. تمام كده. نعمل ايزوليت. ده مكان الشباك. نجي واخدين البلان ونجي عاملين، هنقول له والله انا عايزك مثلا نفعل السنابه دي،
بس مش تبقى 2.5، تبقى 3. طبعا عارفين يعني ايه اسنان. نعمل حاجة شبه كده، نجي واخدينها ولفينها. تمام، ونطلعها بره شويتين يعني. ايوه، بره كده، ما تسيبهاش لازقه كده او من جوه، لا. حضرتك هتطلع بره شويه عشان تاخد من الدوم، او تاخد من اشعه الشمس، او عفوا من اشعه الانفيرمنت بتاعتنا، وهتدخل جوه من الجو العام كله، وهي هتدخل لجوه. تمام كده، تمام جدا. ندوس نخش نشوف جوه كده كان بيقول ايه. هنخش بقى نشوف على الاعدادات، وتقريبا نفس اي تارجت برضو الديفولت. ممكن برضو نفس الكلام ده برضو هنشرحه في الصناعيه. تمام، هنا ده اللي عايز ازود منه الاضاءه، تقلل من الاضاءه، هنخليها تمبريتشر، هنخليها برضو نفس الفكره. طيب، انما هنا برضو ممكن نحط، ممكن وممكن لا. عايز مثلا تاخد من هنا، او بلاش، عفوا بلاش من هنا، جايين واخدين من الانفايرمنت بتاعتنا. حط التكتشر بتاعتك. تمام كده كده، اصلا كل الكلام ده هيدخل معانا. ده انا بقى خصائص البلان بتاعنا والدايركشنال بتاعتنا، وازاي ان انت عايز مثلا ايه، شوف الزاويه بتاعته. تمام، عايز مثلا تخليه يبقى مثلا بشكل معين. تمام كده. الاوبشن هنا برضه هنعمل اكسكلود للستاره. تمام، اوكي. وهنا بقى ممكن على طول جايين شغالين سكالت بورتال، على ده نلغي تفعيل ده. كده مجرد انت ما عملت كده خلاص، انت لغيت كل حاجه، لغيت كل القايمه اللي فوق دي اللي هي الاعدادات بتاعته، وخلاص وشكرا على كده. برضه ده هنخليه الاضاءه بتاعته عاليه، السب ديفيجن بتاعه عالي عفوا، ونجرب نقول له ادينا ريندر كده، هنشوف هو يقول ايه. بسم الله. تمام كده، خلص الكلام معانا اهو. تمام، شكل الاضاءه بقت اوضح، اكثر وضوحا، عشان خاطر برضه تقلل معانا. يعني انت بتدعم الاضاءه بتاعتك عشان خاطر لاخر نفس ما يبقاش فيها قول معانا، ما يبقاش فيها نويز برضو لحد اخر ظل رايح هناك. تمام كده، تمام. ان شاء الله كده احنا فاضل لنا بس عشان خاطر نختم الاضاءه النهاريه تماما حاجه اسمها HDRI، ودي ان شاء الله انا هخليها المحاضره الجايه عشان خاطر يعني ما اطولش عليكم في المعلومات. عشان خاطر مثلا الفيديو ممكن يعدي مننا كده ويفلت، وعشان خاطر برضو حضراتكم تستوعبوا الشغل بتاعنا هيبقى نظام وصلنا لحد فين. وان شاء الله اتمنى ان انا اشوف تطبيق حضراتكم على الورشه وتطبيق حضراتكم على المحاضره دي، وحاولوا بقى ان شاء الله ركزوا معانا الفتره الجايه عشان خاطر نبدا ان احنا بقى، يعني احنا خلاص دخلنا في الجد ودخلنا في شغل الاضاءه والماتيريال، ودي اكتر حاجه بتنجح او ممكن لا قدر الله تفشل صوره الاظهار بتاعها. مثلا التصميم تكون عامل فيها تصميم جيد، ولكن الاظهار بتاعها يكون ضايع بسبب ان انت حضرتك مش عارف او مش قادر تعمل اضاءه واقعيه بهذا الشكل. تمام، ان شاء الله. يعني انا كنت مبسوط جدا مع حضراتكم النهارده، وان شاء الله مستني تطبيق حضراتكم على المحاضره، واشوفكم المحاضره الجايه. وكان معاكم محسن عبد الله من قناه اركان استوديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.